هما القيه. الدراري اليوم زدت على الفاس ودابا غادي نتحرك. غنخليو طريق صفرا وغادي يعطون وغادي نلويو من لهنا سد على الفاس. توكر الهيكلا الفكر وهادي موطار. خليو الطريق اللي كتخرج للصفرا من هنا وغنلويو سد على الفاس. على الفاسي هما القيه. هذا تقدر تكري النهار كامل غير ب 15 درهم وغادي تدخل به الاعماق على الفاسي وما تخاف من والو. بحال ما كانت شي حاجة راه كتستعمل هذا. وهادي تقدر تدخل بها وتقطع بها السد كامل. وكيبقى هاد السد من احسن السدوده اللي كاينين في المغرب، اكبرهم وانقاهم، سد على الفاسي. اي خاصكم تزوروه.